Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salut tout le monde. Bienvenue sur ma chaîne Abdallah Fati. Aujourd'hui, on va réaliser des crêpes. Voici les ingrédients. On sera besoin de 3 œufs moyens à température ambiante, 40 g de sucre granulé, 360 ml de lait, 250 g de farine tamisée, pincée de sel, un citron, on va utiliser juste la peau, 24 g de beurre fondu, froide bien sûr. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نديرو مع بعضنا دي كريب. غادي نحتاجو ليهم مقادير التالية: 3 البيضات متوسطة الحجم درجة حرارة المطبخ، 40 غرام ديال السكر حبيبات، 360 ملل حليب كامل الدسم درجة حرارة المطبخ، 250 غرام دقيق أبيض منخول، رشة ملح وحامضة غنستعملو للقشر فقط، 24 غرام زبدة مذابة نوعية جيدة. وأول شيء غنبداو به هو غناخدو إناء عمل وغنبرشو فيه الحامض ديالنا. Dans un bol, on va gratter le zeste de citron, et puis on verse la farine, le sel, le sucre, on mélange les éléments secs. Après, on va ajouter les œufs et la moitié de lait. كيف قلنا كناخدو واحد الصالادير او اناء عمل كنوضعو فيه القشر ديال الحامض اللي غنبرشوه، وغادي هذيك الحكه كتكون رقيقه. كنضيف الدقيق، الملح، السكر، ثم نخلط النواشف مع بعض، ثم نعمل حفره بالوسط ونضيف فيها البيض، ثم نصف كميه الحليب، وغادي نخلط كل مع بعض. Et comme je dis, et on mélange jusqu'à avoir une pâte qui a la texture de la pâte à cake, sans grumeaux bien sûr. Et après, j'ajoute le reste de lait et le beurre fondu, et on mélange. Voilà, la pâte est prête. كيف ما قلت لكم كنضيف كميه ديال نصف الحليب وكنخلط الكل حتى نحصل على خليط مثل خليط الكيك املس دون كويرات. هاد الطريقه تضمن لكم الحصول على خليط كريب رائع ومنسجم. ثم نضيف نصف الحليب المتبقي ونخلط قليلا، ثم اضيف الزبده المذابه كاخر مرحله ونحرك فقط للإشارة. فعجين الكريب لا يخلط بخلاط كهربائي، خصوصا بعد إضافة الدقيق. يمكن في الأول في السوائل لكن لما نضيفو الدقيق ما كيتخلطش بالخلاط الكهربائي، لأن العجين ديالنا كتصبح مطاطية. ملي كناكلو كريب كيبقى كيتجبد معنا، وهذا غلط. الكريب خاصو يكون مقمش نوعا ما وما كيتجبدش لينا. Dans une poêle non adhésive, chauffée bien sûr sur four moyen, on peut graisser la poêle avec du beurre bien sûr, et on met une louche de pâte dans la poêle. Bien sûr, la poêle est bien chaude. لاحظوا معايا كي قلت لكم القوام ديالو المطلوب كيف كيكون رائع على هذا الشكل. غنخليه على جنب وغادي ندوز غناخذ مقلاة اللي غنحطها فوق النار باش نبداو الطهو ديال الكريب ديالنا. مقلاة تكون سخونه، ممكن دهنوها اول مره بالزبده باش ما تلصقش لكم. وكنحط الخليط ديالي بواحد المغرفه واحد لالوش، كنوضع لوش وحده وكنبقى كنحرك المقلاة ديالي باش تحيد داك الزائد ديال العجين وتجيني كلها بلا مقاده. كنطيبها من الجهه الاولى حتى كتصبح دوغي، ونطيبها من الجهه الثانيه كذلك على نار متوسطه الى هادئه.
ومن بعد كنزيلوها من المقلاة وكنحطوها في واحد الصحن على جنب وكنكمل بنفس الطريقه. Comme je dis, ils ont mis une louche de pâte dans la poêle bien chaude. On fait dorer la pâte sur la première côté, puis quand on a la crêpe se décolle facilement, on la retourne et on laisse cuire de l'autre côté. On continue jusqu'à ce qu'on termine la pâte. كيف ما قلت لكم كنطهيو على نار متوسطه الى هادئه. كنصب مغرفه وكطيب على الجهه الاولى وعاد كنقلبها على الجهه الثانيه كتصبح دوغي. هنا كيمكن لينا نديرو واحد لاستيوس اللي هي رائعه وكيديروها المحترفين. كناخذوا قليل من الزبده، فاش كنحسوا بها طابت من الجهه السفلى كنوضع القليل من الزبده الجهه العلويه وعاد كنقلبها كتعطيني واحد اللون وواحد الطعم جدا رائع. وبالنسبه لواحد الاشاره هنايا خليت واحد الكريب اللي جاني فيها بحال الثقب، بقات واحد البلاصه خاويه، فانا وريتكم كيفاش تعمروا داك الثقب الا بقى لكم وتدوزوا عليه في وسط الاسبوع ديالكم، وهكذا كتكون الكريب ديالكم مزيانه وما فيها حتى شي حاجه غلط وكتجي رائعه. مباشره كنكملوا حتى يعني كنكملوا بنفس الطريقه حتى نكملوا كامل الكريب اللي عندنا. وفي الاخير بعد ما كنكملوا كنقدموهم ساخنين مع الشوكولا ومع العسل مع البنان فريز لي فروي سيك كيف ما ترغبوا. Vous pouvez le servir avec des chocolats, bien sûr, avec des chocolats et des noix, comme j'ai fait, ou des bananes, des fraises, des miels, aux confitures. Vous avez le choix. Bon appétit et à très bientôt. غادي نقدم لكم الكريب ديالي بالصحه والعافيه. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يرقكم وينال رضاكم. نتمنى تكونوا استفدتوا. شاركوا مع الاحباب والاصدقاء على مواقع التواصل الاجتماعي. اكيد لي كريب ديالنا غنقدمهم لكم مع الشوكولا ومع الجوز كيف ما قدمتهم بطريقتي. بالنسبه لكم ممكن لكم تقدموهم مع لي فريز مع لي بانان مع الشكل اللي بغيتو، سواء بهذا الشكل اللي قدمت، سواء على شكل رول، سواء الشكل اللي تحبوا قدموا به، لكم الاختيار. انا قدمت لكم مع الكونفيتير او زابريكو كونفيتير فريز مع النوتيلا ومع دي